الحين في واحد قاعد يسألني يقول لي شلون أعرف إذا حسابي مال Apple Store كويتي ولا أمريكي؟ الحين راح أوريكم الطريقة شلون تصير. تو الحين عرضت لكم طريقة شلون تعرف account ك اذا كان من Apple Store، اذا كان من الكويت تقدر تستخدم الفيزا، او اذا كان امريكي تقدر تستخدم كروت ال iTunes تقدر تشتري.